7.4. لو جابلك brackets x minus 7 square وقالك find يعني احسب الناتج، بنعملها ازاي؟ ممكن ان انا اعمل 2 brackets x minus 7 وبراكتس تاني x minus 7 ونعمل لها multiply x times x square x times minus 7 وفي كمان minus 7 كمان يبقوا minus 14 و minus 7 times minus 7 49. أو في طريقة تانية x times x square minus 7 times minus 7 49 2 multiply minus 7 minus 14 واكتب الاكس. هنا برضو طريقة فويل 5 times 5 25 a times a square وبعدين 5 times 4 20 بس انا عملها ملخص 5 times 4 20a minus 4 times 5 minus 20a يبقى 20 minus 20 0 وبعدين minus 4 times 4 16. او الطريقة اللي هي لما تلاقي نفس البراكتس مرة بوزيتيف ومرة نيجاتيف 5 times 5 25 a times a square والاخير 4 times 4 16. او اعمليها بالطريقة اللي انت عارفاها 5a minus 4 multiply 5a plus 4 نفس الطريقة اللي انت عارفاها 5 times 5 25 a times a square 5a times 4 20a خلصنا دي خلاص minus 4 times 5 minus 20a minus 4 times 4 minus 16 20 minus 20 cancelled هيتبقى 25 square minus 16 اهي 7.5 فاكتور. اما اقولك فاكتور وتلاقي 1 2 3 4 بناخد 2 مع بعض وناخد 2 مع بعض عشان دول 1 2 3 4 terms. اخدنا 2 واخدنا 2. ايه اللي موجود هنا وموجود هنا؟ في 3 لان 12 3 multiply by 4 and 9 3 multiply by 3 ففي هنا 3 وهنا 3 بناخدها فاكتور بناخدها برا. في هنا y وفي هنا y بناخد الواي نفتح براكتس ونكتب الباقي. اخدت 3 يتبقى 4 دول y سكوير اخدت y يتبقى y بلس اكتب بلس الواي طلعتها برا هنا اوت اخدت 3 يتبقى 3. هنا برضو اللي موجود هنا موجود هنا ال 6 2 multiply 3 ال 8 2 multiply 4 يبقى انا هاخد ال 2 اوت هيتبقى 4y وهيتبقى هنا بلس 3. ارجع تاني اللي موجود هنا وموجود هنا 4y بلس 3 اهيت لانها مشتركة هنا وهنا اللون الازرق ده 4y بلس 3 هنا وهنا بطلعها اوت افتح براكتس على طول هيتبقى 3y بلس 2. اما يقول لي solve برضو اطلع اشوف اول حاجة افكر فاكتور اللي موجودة هنا وموجود هنا الاكس اطلع الاكس بره لان الاكس موجودة هنا وموجودة هنا. لما بطلع الاكس بيتبقى اكس هنا ماينس 6. اما يقول لي solve اما تلاقي اكس لوحدها اكتبي اكس equal 0 البراكتس ده x minus 6 equal 0 انقل الماينس 6 هناك يبقى x equal 6. the roots are 0 and 6 0 and 6 the roots الحلول يعني. 7.6 فاكتور. اما تشوفي x سكوير و x ونمبر ازاي بحلها على طول؟ اما تشوفي x سكوير و x ونمبر open two brackets x square x multiply x 21 7 multiply 3 اما الاقي كله بوزيتيف احط كله بوزيتيف. check my answer 7 times x 7x 3 times x 3x 7x
plus 3x 10x. yes. 7.7 factor. اما يقولي برضو factor، بس هنا بقى في ارقام هنا وفي ارقام هنا وفي ارقام هنا، بس اهم حاجة a square a number. برضو على طول نفتح two brackets، نقعد بقى نفكر في ارقام، يعني كل دي بنقعد نعمل محاولات لان ممكن تطلع غلط. 12 3 times 4، ممكن بنت تكتب 2 times 6، هنعمل 2 times 6 والاخر هتطلع غلط، فهنعيدها تاني ان 12 تبقى 3 times 4. ال a square a times a. ال 6 2 times 3، كله بوزيتيف يبقى كله بوزيتيف. اهم حاجة 2 times 4 8a، 3 times 3 9a، 8 plus 9 17. يبقى هنا صح. بنقعد نجرب ارقام لغاية ما تديني الحد الاوسط ده. 7.8 برضو بيقول لي solve. اما يقول لي solve ونلاقي في هنا ارقام، نعمل ايه؟ ممكن انا عايزة كل ارقام مع بعض، فلو انا ماينس الفور دي هجيبها هناك، x square minus 4 equal 12. x square minus 4 equal 12. الماينس 4 هنقلها الطرف التاني، يبقى x square equal 12 plus 4، هجيبها الطرف التاني 12 plus 4 equal 16. يعني x square equal 16. لما تلاقي x square حطي radical root هنا، radical square root. الاكس سكوير لما احط لها سكوير روت يعني x times x بتطلع x واحد. ال 16 لما اخد لها السكوير روت، عشان في سكوير روت بيطلع بوزيتيف اور نيجاتيف 4، يبقى عندي مرة x equal 4 ومرة x خلي دي x1 و x2 يبقى minus 4، يبقى عندي 2 roots positive 4 و minus 4. the solutions are 4 and minus 4. نفس الشرح اهو في الكتاب، انه قالك x square minus 16 equal 0. ممكن احلها x times x، ممكن 16 4 times 4 عشان ده اسمه difference of two squares. يبقى في كذا حل، ممكن اعملها square root، وممكن x square x times x، ممكن 16 4 times 4. لما تلاقي difference of two square مرة plus مرة minus، وبعدين x plus 4 equal 0، هودي 4 الطرف التاني x equal minus 4، x minus 4 equal 0، وبعدين ننقل minus 4 الطرف التاني x equal 4. 7.9 اول ما الاقي برضو سكوير روت بحط علامة الايه السكوير روت. لما بحط هنا السكوير روت دول سكوير، فبيطلع الاجابة واحدة بس عشان اخدت سكوير روت هنا واخدت سكوير روت هنا. سكوير روت 144 12 بوزيتيف اور نيجاتيف، وبعدين انقل ماينس 9 تبقى بلس 9 اهي. يبقى مرة ماينس 12 بلس 9 ومرة بلس 12 بلس 9. بالحسابة بتطلع لك ماينس 3 و12. لو قالك تشيك نعوض بال21 هنا بتطلع الإجابة 144، وأحط ماينس 3 هنا، ماينس 3 ماينس 9 في البراكتس سكوير تطلع 144. 7.10 بيقول لي state the possible number of positive real zeros, negative real zeros and imaginary zeros for the function. واداني function. اول لما تلاقي هنا 4 اعرف ان عندي 4 roots. عرفت ازاي؟ حسب الديجري. لو 5 يبقى عندي 5 roots، لو 6 يبقى عندي 6 roots. بنعوض بالاف اكس وعوض اف ماينس اكس. اف اكس يعني اعوض ب1. لو انا عوضت هنا ب1 1 تايمز 1 تايمز 1 4 مرات تايمز 3 هتطلع الاشاره بوزيتيف. لو انا حطيت هنا 1 تايمز 1 تايمز 1 تايمز 2 هتطلع الاشاره بوزيتيف. 1 تايمز 1 تايمز ماينس 2 نيجاتيف، 1 تايمز ماينس هيطلع نيجاتيف، ودي اوريدي نيجاتيف.
from positive to positive are the signs changed. العلامات هنا اتغيرت. no. from positive to negative are the signs changed. yes. مرة positive مرة negative. from negative to negative. no. from negative to negative are the signs changed. no. how many no and how many yes. هنا one yes. فبقول له only one positive real zeros. only one positive real zeros. عندي بس one positive اللي هو ده one positive real zeros. ف how many positive بيسألني how many positive real zeros. one. how many positive real zeros. one. عرفت منين one؟ لما انا عوضت هنا بالone او بالاكس x times x times x هيطلع positive. احسن بخليها one. وهنا برضو x times x times x هيطلع positive. هنا x times x وفي نيجاتيف يبقى الاشاره نيجاتيف، وهنا الاشاره هي نيجاتيف، وهنا الاشاره نيجاتيف. فبشوف how many yes. one بس yes. يبقى اكتب له الاجابه one positive real zeros. نعوض بقى بالf minus x. f minus x او f minus 1 نعوض بيها. لما تحط minus 1 minus 1 minus 1 هيطلع positive 1 multiply 3 هتطلع اشاره positive. نرجع نحط minus 1 times minus 1 times minus 1 multiply 2 تطلع الاشاره negative. هنا minus 1 times minus 1 مع الاشاره minus هتطلع الاشاره minus. هنا minus times minus هتطلع الاشاره positive، وهنا موجوده اصلا minus. are the signs changed. yes. are the signs changed. no. يعني negative negative ما اتغيرتش. are the signs changed. yes. negative positive اتغيرت. yes. are the signs changed. yes. how many no. how many yes. 3 yes and 1 no. لما عوضنا بالماينس طلع 3 yes يعني 3 or 1 negative. يبقى اقول له انا طلع عندي كام yes في النيجاتيف. لما عوضت بالنيجاتيف طلع عندي 3، فعشان كده كتبت 3 negative. 3 negative real zeros. ال 3 اللي بتطلع لي ده اهي subtract 2 يبقى 3 or 1. ده لازم subtract 2. 3 or 1 يبقى الرقم اللي بيطلع 3 or 1. طب ليه هنا ما طرحناش؟ لان هنا اصلا 1 في البوزيتيف كانت بس 1 اهي 1 بوزيتيف، فازاي subtract 2؟ خلاص 1 بوزيتيف ريال زيروز في البوزيتيف. هنا طلعت الاجابه عندي 3 yes، فعشان كده كتبت 3 negative real zeros. subtract 2 or 1. لما انا بعمل الجدول بقول له عندي طلع البوزيتيف طلع 1، النيجاتيف طلع احنا قلنا النيجاتيف اما 3 صح، اما النيجاتيف 1. اوكي لازم احنا قلنا لازم التوتال يطلع كام؟ التوتال لازم يطلع 4. 1 بلس 3 4 يبقى كام imaginary؟ كام imaginary؟ لازم التوتال 4. 1 بلس 3 4 يبقى imaginary 4. طب هنا 1 الايماجينري لازم نعمل add 2. 2 بلس 1 3. احنا قلنا البوزيتيف مفيش غير 1 بس اللي طلعت معايا، فعشان كده قلنا الايماجينري ممكن 0 or 2. عشان كده كتبلك there are 0 or 2 imaginary zeros، لان انا لازم اعمل الجدول واشوف التوتال. البوزيتيف 1، النيجاتيف طلع معايا 3. 1 بلس 3 4 يبقى كام imaginary 0. الايماجينري add 2 0 or 2. 2 imaginary انا عندي 2 imaginary يبقى ممكن احنا قلنا ممكن subtract 2. قلنا في النيجاتيف اللي طلع معايا 3 قلنا ممكن subtract 2. 2 plus 1 3 والبوزيتيف already طلع 1 يبقى كده التوتال 4 اللي هي الرقم اللي فوق عندك دهوت to the power of 4. دي مراجعة ال 7.10 مراجعة بسيطة من الموجودة في الكتاب page 471.